نتكلم لفضح النظام حتى لا يتوهم أحد أن النظام في العراق نظام إسلامي شيعي، نظام زنديق ملحد كافر. وبينت هذا الشيء وتنبأت بهذا الشيء تنبؤ سياسي، أنا لست نبيا، تنبأت تنبؤا سياسيا بهذا الأمر بعد سقوط صدام بأيام 3 أو 4. قلت الحكم القادم لا يرضي الله ولا يرضي الرسول ولا يرضي القرآن ولا يرضي الإسلام ولا يرضي أهل البيت صلوات الله عليهم ولا يرضي المؤمنين والمؤمنات. أما في الحكم اكو مزايا، شوية الضغوطات رفعت عن الشيعة، أما الضغوطات رفعت عن التشيع كلا كلا. النظام كان ولا يزال وسيبقى وسوف يبقى زنديقا ملحدا كافرا.